السلام عليكم. شركة الأجياع بمصنع الإسمنت بنصار. هذا message بغيت نوجه للأمين العام للاتحاد العام للعمال الجزائري. هذا message نوجده لك. رغم أنني ربحت شركة الحراسة والمراقبة بعدة أحكام ولصالحي، والحكم التالي يقول إلغاء قرار التعسفي ورجوعه لمكانه الأصلي، على أساس أنا نقابي. كي دخلت شركة الحراسة شعرتها على أساس نقابي وربحتها نقابي، وخرج قرار تعسفي، صنفتني العدالة وعطاتني الحكم لصالحي. ورغم أني بلغت الاتحاد العام للعمال الجزائري بالعاصمة، عطيتكم جوج تظلمات، التظلم الأول ومن بعد زدت لكم التظلم الثاني. علاش ما رسلتوليش وجاوبتوني وما كاش رد؟ وين راه المشكل؟ انا الخطرة اللي فاتت طلعت حطيت عندكم التظلم، لقيت عند الباب عوال الامن تاع الشركة يحرصوا عليكم. انا عدويا اللي ندخلها للشرع لقيتها عساس عليكم. عدويا اللي كان يقول هاد شركة الحراسة كان يقول انا ما نستعرش بالنقابه وهاد النقابة ما تكزيستيش، رغم انه لا يوجد قانون يقول باللي ما نديرش النقابة. هاد شركة الحراسة والمراقبة كي جات 2014 كانت كاينه النقابة، كنا نمارسوا النقابة، وكي دخلت تفاوضت معانا، ومن بعد حوست تقلع هاد النقابة من ال site من الشركة. النقابة علاش حاربتنا؟ انا خرجت انا والصديق تاعي حاربتنا، ما بغاتش النقابة وحاربت العمال. كاين العمال اللي هدتهم ودات لهم تصريح شرفي، كاين العمال اللي كانوا معايا في النقابة ودات لهم تصريح شرفي، قالوا بلي انا لا انتمي الى النقابة، وقالت هذه النقابة مزعومه في تصريح شرفي. ايوا هذا اجراء قانوني. هذا message للامين العام للعمال الجزائريين. عطيتك التظلمات وعطيتكم كاع الاحكام، علاش ما تحلوش التحقيق وتشوفوا هذه الوضعية؟ دوك انا ولدكم، انا تابع للاتحاد العام للعمال الجزائري وكنت ندافع على العمال، وهذه النقابة مات عليها شاهد، اسسها شاهد ومات عليها شاهد، وانا ولدكم. علاش ما تدخلوش في القضية تاعي نتوما ومفتشيه العمل وتضغطوا على الشركة؟ راه كاين حكم وتردوني الى مكان عملي. normalement هذا هو الاجراء القانوني، والقانون ممارسة حق النقابي راه باينة. حنا ما غاديش نهربوا على القانون، نتبعوا غير القانون ونشوفوا وين يدينا. هذا هو، هذا message الامين العام للاتحاد العام للعمال الجزائري. انت راك تهضر وتقول نقابي ومنا وكيف يهضر على العمال ويدافع على العمال، voilà. بصح العامل تاعك ها هو، العضو تاعك اللي تابع ليك ها هو، هاما حقروه، داروا له تهم وخرجوه بطريقة تعسفيه ودخلهم العدالة وربح. راه كاين les preuves، انا راني رابح، عندي احكام تقول رجوعي الى مكاني، قرار تعسفي، الغاء قرار تعسفي ورجوعي الى مكاني. علاش ما تدخلتوش وراكم على علم؟ هذه هي، هذا هو السؤال اللي نطرح عليك وجاوبوني. على ما تجاوبونيش جاوبوا، هذه قضية. هذه هي. انا نتمنى تكون هذا الميساج وصلكم وتاخذوه بعين الاعتبار. والسلام عليكم.